دخلت على حماتي النهارده بعد ما رجعت من الشغل عشان اتصلت بيا الصبح وقالت لي تعالي يلا عامله لك اكله انت بتحبيها. انا قلت بس اروح الاقي المحمر والمشمر والمحاشي وانا جايه تعبانه اصلا وواخده لها مشوار يجي ساعتين. اروح يا بنت الاقيها مشغله الفرن وحاطه لي البتنجان ده قالوا ايه وبتعمل بابا غنوج، بجد حاجه تضايق. اول ما شفت المنظر ده وقلت لها هو انت عامله فيه كده ليه، قالت لي لا ده انا قاطعه منه حته عشان بس ما يطرقعش في وشنا، هعمل لك النهارده بابا غنوج. قلت لها لا مع نفسك بقى وخدت عيالي ومشيت. جوزي اتصل عليا وهزقني يرضيكم